ابا ابا ابا. هذا شبيه هذا؟ خير خيرك عمي، شبيك؟ ابا. يا يما، نعل والديك، نعل على ابيك. يقول لك هذا سوى برجال سقطه. يستاهل هذا العكره، وبعض ضامله الاكبر والاكبر، شلون ما يعطيني فراوله الا جزعه. يلا قوم لنا. يلا، هي كهرباء خفيفة. الله لا يوفقك. انا شايف طلع الكتر مجلوخ يا بي. لو مو انت كان ما رحنا ال wire. شبيك؟ وبعد كم يوم نقص مال الضغط العالي مالتهم. لا، تريد تكتلنا. لا لا، ما راح. لا لا، الا تريد. ايش رايد ولك؟ ها، اطلب قزاره فلوس مال شرب، اريد هسه. هم لك عين وجاي لهنا؟ ما لك ولا ربع. سمعت ايش قال لك؟ يلا منا. بسيطه، باكر بيوم القيامة يا الله اخذ من عندكم. يلا ليك عود، اذا بي خير افتح هذا الموضوع يا الله، يلا. خويا مهدان بشاربك مهدي.